الى الامام علي عليه السلام: ايش قد جبان الموت اجالك بالصلاة، ايش قد جبان الموت اجالك بالصلاة، لو سبع وجه بوجه بس يدري بيك. الله. انت من ظهرك على اعدائك تخاف، ياهو هذا اللي بالوجه يقدر يجيك. خفت على الموت انا منك لا يموت، انا من الموت ما خايف عليك يا علي، في مدفنك عندي شكوك صغيرة لان النجف ما ظن تحتويك. الله. انت ما مدفون ابد برض النجف، اعتقد انه النجف مدفونة بيك. الله. كذب المنجمون ولو صدقوا، واللي يصدق هذا آثم جاهلي، وابن ملجم هو من المنجمون، اذا عايش بعد ما ميت علي. الله الله. احسنت. علي كوم اختلفوا بشخصه فئات، وبيهم ابدا ماكو احد عاقلي. شي يسمونك خليفة، وشي يسمونك إمام، وشي يسمونك صحابي، وشي يسمونك ولي، وبالمراكز للأسف صار الخلاف، شي يقول أنت الأخير وشي يقول الأولي، وعلي لا من ذولا هو ولا هذوك، وعلي أصلا عن وصفهم معتلي، علي معناه باللغة يعني العلو، وعلي منزلته تفوق المنزلي. الله. علي بس واحد يشبهه من البشر، علي ما حد ما يشبهه بس علي. الله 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 الله. علي من تعيد ليها استاذ عمار، يقول خلي عليها عمار المخرج، عيد لنا البيت قبلها. بخدمتك. لا استغفر الله. علي ايش قد اختلفوا بشخص فئات، الله. وبيهم ابدا ماكو احد عاقلي، شي يسمونك خليفه، وشي يسمونك امام، الله. وشي يسمونك صحابي، أحسنت. وشي يسمونك ولي، وبالمراكز للاسف صار الخلاف، شي يقول انت الاخير وشي يقول الاولي، وعلي لا من ذولا هو ولا هذوك، وعلي اصلا عن وصفهم يعتلي، علي معناه باللغه يعني العلو، وعلي منزلته تفوق المنزلي، علي بس واحد يشبهه من البشر، علي ما حد ما يشبهه بس علي. الله. علي من سموه حيدر عن قصد، مو جزافا وبد ما جت عابره، حتى اسمك يا علي مثلك بليغ، حيدر باسم جمع حي ودرة، علي حي في قلوب المؤمنين، وعلي نوع من النفائس والدرة، وطالما باسم جمع حي ودر اذا لابد ان يسموه حيدرة. الله. أحسنت.